خاصة. هذا هو جعفرنا، هذا هو جعفر الصادق. الخمس إنما يؤخذ من الكفار في الجهاد. تنبهوا إلى 3 قضايا. القضية الأولى أنه ليس الخمس وإنما خمس الخمس، وذلك أن المجاهدين إذا فتحوا بعض البلاد وغنموا يقسم المال إلى 5 أخماس، ولنفرض أن الغنيمة 1000، فهذا 1000 يقسم إلى 5 أخماس، 200 200 200 200 200، ثم 4 أخماس تكون للمجاهدين، للذين شاركوا في الجهاد، ثم يبقى خمس. هذا الخمس الذي هو 200 يقسم مرة ثانية إلى 5 أخماس. هذا الله تبارك وتعالى جل وعلا يقول في كتابه العزيز: ما أفاء الله على رسوله، في سورة الحشر الآية 7. ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم. هذا الخمس من أهل القرى. واعلموا أن ما غنمتم من شيء في الأنفال، واعلموا أن ما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل. هذا هو الخمس. إذن أولا أنه خمس الخمس، وذلك أنه 4 أخماس تقسم على المجاهدين، ثم خمس يكون على 5 أخماس كذلك: خمس لله والرسول، خمس لذوي القربى، خمس لليتامى، خمس للمساكين، خمس لابن السبيل. كم لذوي القربى؟ خمس. خمس كم؟ خمس الخمس. كم؟ 40 من 200. فهذه أول نقطة، أن الخمس الذي ذكر في القرآن إنما هو خمس الخمس الذي هو 4%، وليس الخمس 20%. الأمر الثاني أن هذا الخمس إنما يؤخذ من الكفار لا من المسلمين، لا من المسلمين بل من الكفار. لا يؤخذ من المسلمين إلا الزكاة. عطلت الزكاة عندكم وعظم الخمس، لأن الزكاة 2.5%، بينما الخمس 20%. وإذا أهملت الزكاة ولا ذكر للزكاة، بينما الزكاة ذكرت في كتاب الله تبارك وتعالى قريبا من 30 مرة، والخمس ذكر مرة واحدة في الأنفال، وذكر تنبيها في الحشر، وهو كما قلت خمس الخمس وليس الخمس، ثم من الكفار وليس من المسلمين. احفظوا أموالكم، انظروا وانتبهوا ماذا يراد بكم. النبي صلوات الله وسلامه عليه يقول: ليس في المال حق سوى الزكاة. إذا الأمر الأول أنها خمس الخمس. الأمر الثاني أنه من الكفار. الأمر الثالث أنه في الجهاد، ليس من الكفار في حياتهم العامة أن تسرق أموالهم أو أن يقتلوا وتؤخذ أموالهم تغصب أبدا، وإنما في الجهاد، الجهاد الذي عطل حتى يخرج المهدي المنتظر. الجهاد الذي شرعه الله عطل، والخمس الذي لم يشرعه الله تبارك وتعالى أخذ من المسلمين. أي دين هذا؟
ليس هذا دين جعفر، لا يعرف جعفر رضي الله عنه وأرضاه هذا الدين أبدا. جعفرنا هو جعفرهم. جعفرنا لا يرى المتعة ولا يعرفها، لا هو ولا آباؤه ولا أبناؤه، ما يعرفون هذه المتعة أبدا ولا مارسوها في حياتهم. اسألوا علماءكم، اسألوا مشايخكم، هل للأئمة أولاد متعة؟ هل لعلي أولاد من المتعة؟ هل للحسن أولاد من المتعة؟ هل للحسين أولاد من المتعة؟ هل للسجاد؟ هل للباقر؟ هل للصادق؟ هل للكاظم؟ هل للرضا؟ الجواد؟ الهادي؟ العسكري؟ هل لهم أولاد من المتعة؟ هل تمتعوا؟ ألستم يروون لكم أنه من تمتع مرة فهو بدرجة الحسين، ومن تمتع مرتين فهو بدرجة الحسن، ومن تمتع 3 مرات فهو بدرجة علي، ومن تمتع 4 مرات فهو بدرجة الرسول صلى الله عليه وآله وسلم؟ ألم يتمتع الأئمة؟ أين أولادهم من المتعة؟ لعلي رضي الله عنه 19 ولدا ذكورا وإناثا، من منهم من المتعة؟ الحسن أولاده كثر، من منهم من المتعة؟ ما في لولب، ما في حبوب منع الحمل في السابق، أين أولادهم من المتعة؟ بل أين أولاد الناس من المتعة؟ ما سمعنا هذا ولا سمعنا به إلا في الأزمنة المتأخرة، حيث كثر تعاطي المتعة حتى بلغ في بعض البلاد أن أولاد المتعة قريب من 250,000 من المتعة. الآن طبق الدين؟ أما طبقت صحابة الدين؟ أما طبقت تابعون الدين؟ أما طبقت الكوفة في ذلك الزمان الدين؟ أين المتعة؟ لماذا لم يتمتعوا؟ لماذا لم تنجب النساء أولادا من المتعة؟ إنه لم يحدث أبدا أن تمتع مسلم بمسلمة، وإنما المتعة أبيحت 3 أيام في السنة 8 من الهجرة. كانت أنكحة الناس قبل بعثة النبي صلوات الله وسلامه عليه كما قالت عائشة على 10 أنواع ذكرتها كما في صحيح البخاري. فلما جاء الإسلام نزل قول الله تبارك وتعالى في مكة قبل المدينة: والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. من ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. ما ذكر المتعة، الزواج وملك اليمين، هذا الذي ذكر. لا تعرف المتعة. وذاك الله تبارك وتعالى يقول: ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات. طيب من لم قال: وأن تصبروا خير لكم. ما ذكر المتعة. وأن تصبروا خير لكم والله غفور رحيم. وكذلك لما ذكر النبي صلوات الله وسلامه عليه الزواج قال: يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج ومن لم يستطع فعليه بالصوم. لم يقل عليه بالمتعة، عليه بالصوم. دين عفة، دين طهارة، لا وساخة المتعة وقذارتها. اقرأوا إن شئتم كتاب المتعة في إيران لشهل الحائري لتعلموا حقيقة المتعة.